إذا بدك تحقق أهدافك ما تركز عليها. لحظة، هالكلام مناقض لكل الأشياء اللي بنسمعها عن تحقيق الأهداف، صح؟ ايوه يا عادل، يعني مش كل العالم بيحكي شو انت تغيره. كل اللي بيحكوا عن الأهداف هو أنت شو هدفك، وإنه لازم نكتب الأهداف ونركز عليها ونتأكد من القائمة كل شوي والتانية. ايوه هم هيك بيحكوا، بس انت ايش قصدك ما اركز عليها؟ كمل معنا نهاية الحلقة عشان تفهم قصدي، وما توقف في نص الحكي مشان ما تقول كلامك غلط يا عادل. طيب بلش يا عم السنيور. اوكي. بيقول ريجي ريفرز في أحد همساته: تجربتي في الحياة ومتابعتي لتجارب الناس التانية ودرست لكتير أمور أثبت لي إنه كلامهم غير صحيح، لأنه إحنا هيك بنحكي عن تحديد الأهداف مش التركيز على تحقيقها. كلنا بنضع لأنفسنا أهداف ولكن خارج عن سيطرتنا. يعني هو شو كان قصده؟ قصده على كل هدف تسعى على تحقيقه. مثلا إن كنت طالب وحابب تجيب امتياز فهالشي خارج عن سيطرتك، لأنه مش أنت اللي بتقيم امتحاناتك ولا بتحدد العلامات. في أستاذ بيقيم الامتحانات وبيعطيك واجبات منزلية كمان، وفي شخص تاني هو يلي بيحدد منهج التعليم، وفي شخص أخير هو يلي بيحدد علاماتك وبوثقها. وهالش بيثبت إنه ما إلك أي سلطة على العلامات يلي رح تاخدها بنهاية الفصل. طيب ما يمكن يكون هدفي أكون أفضل موظف مبيعات بالعالم؟ حتى وإن كان هدفك أنك تكون أفضل موظف مبيعات بالعالم، مستحيل تقدر تنفذ هالشي لحالك، لأنه مش أنت اللي بتمثل طرفي الصفقة، بل إنه لازم تقنع الزبون إنه يتم هالصفقات، ولكن عن طريقك. على هيك عشان أحقق هدفي لازم أشارك الناس. أيوه بالضبط. وهالإيش دليل إنه تحقيق الأهداف خارج عن سيطرتك، ولو قضيت غالب وقتك مركز على أهدافك مش هتعملها يا معلم. وعن نقد من هالحكي، فأنت اللي مسؤول بصورة مطلقة ومتكاملة عن سلوكك بدون مساعدة من أي شخص تاني. ولو بدك تعمل أي سلوك ما بتحتاج مساعدة حتى؟ بالنسبة للسلوكيات ما بنحتاج لأي شخص، حتى لو كان أهلك أو أصدقائك أو جيرانك. هالسلوكيات بنقدر نعملها لحالنا ولازم نركز عليها مشان نقدر نوصل لأهدافنا. طيب أعطينا مثال عشان نفهم. خلينا نفكر في حالة كلنا بنمر فيها، زي مثلا تخسيس الوزن. كلنا بيجينا أوقات في حياتنا بنحتاج نعمل حمية. كيف أنت بتبلش الفترة هاي؟ زي مثلا بدنا نقص لي 5 كيلو قبل نهاية السنة. حلو كتير، هيك احنا حددنا الهدف، ولكن لو ضلتك مركز على الهدف كل الوقت مش رح تنقص 5 كيلو، لأنه شو الخطوة الثانية اللي بعد ما تحدد الهدف وتمشي المدة اللي اخترتها؟ طبعا بنروح على الميزان نشوف شو صار. أيوه بالضبط، نقول لحالنا يلا حقف على الميزان وأشوف شو الوضع صاير. ميزاني يا ميزاني يا ميزاني يا حبيبي يا جابر خاطري، أخبرني أن وزني قد نقص. لا ولا أي شيء. سايد. طيب، ونصير مرة على مرة ويوم عن يوم نقيس وزننا، وخلال الأسبوع نعمل تمارين رياضية ونشرب مية كتير ونعمل الحمية بشكل صحيح وأساسي، وبالآخر اللي نقيس وزننا نلاقيه زاد، فنوقف الحمية من أساسها. وأنا لما صارت معي فكرت حالي لحالي زي هيك، طلعت صاير على الكل. طبعا الغالبية هيك، لأنه زي ما قلنا لو ركزت على هدفك ما راح تنفذه، ولكن لازم تركز على سلوكياتك، لأنه أنت اللي بتتحكم بنوع الأكل اللي حتاكله والسوائل اللي حتشربها والتمارين اللي حتقدر تمارسها وبشعورك تجاه وزنك وبكمية الأكل اللي حتاكلها. يعني أنت لو استمريت هيك حتفرق معك؟ أنا متأكد لو استمرت على هالنهج فلما أقيس وزني راح يطلع نتيجته إيجابية بالنسبة إلي، حتى لو ما كانت هيك فعليا. وأنا مدرك لو كملت طريقي على هالمنوال راح أوصل لهدفي، يعني راح أوصله. من الآخر ما تركز على هدفك كثير وركز على سلوكياتك. والآن شوفوا أطفالكم مالهم أولادنا، هيهم مكيفين وعين الله عليهم. بتحددوا لهم أهداف وبدكم إياهم يتحملوا المسؤولية، ولازم يكونوا ناضجين، ولازم يكونوا متفوقين في المدرسة، ولازم يرافقوا ناس منيحة، ولازم يندمجوا وينتموا للعيلة، ولازم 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 ولازم. ليش؟ لأنكم أنتم يلي مركزين في أهدافهم أكثر منهم. يا ريت هم بيعملوها أصلا، لأن هدول الأطفال مش حيقدروا ينفذوا كل هدف أنت بتختاره، وحتقضي كل وقتك معصب ومولع ومنرفز ومعصب كمان مرة، لأنه أنت مركز على الهدف. وإحنا قلنا قبل هيك طالما أنك مركز على الهدف مش حتقدر تحققه. طيب إيش بدنا نعمل؟ ما هم بيعرفوش مصلحتهم ولازم نكبرهم صح.
بنقدر نختار لهم ونساعدهم، ولكن لازم نركز على سلوكياتنا لأنها تحت سيطرتنا بالكامل، وما بنقدر نسيطر على سلوكيات أطفالنا، ولكن بنقدر نسيطر على ردة فعلنا تجاه تصرفاتهم. وبحب أذكرك إنه أنت اللي بتتحكم بالمكافأة والعقاب، وأنت اللي بتقدر تتحكم بنوع ودرجة ردة فعلك تجاه أفعالهم. أنت اللي بتتحكم بس في الأمور اللي تحت سيطرتك، ولما تركز على هالجزء طبعا هو سلوكياتك حتميل لإمكانية تحقيق أهدافك. بس كيف بصير هيك؟ أنا ماشي على هالطريقة في حياتي، وهي إنه أحط هدف قدام عيوني، زي مثلا بدي أنقص من وزني 10 كيلو، وبحكي في عقلي مباشرة بعرف إنه السلوكيات مداها قصير، يعني بقدر أتحكم فيها لمدة أسبوع مش أكتر. طيب ما دامك عارف هيك كيف بتحلها؟ لما أحدد الهدف بقول لنفسي إيش أنا بقدر أعمل اليوم لأقرب من الهدف، إيش حاعمل بكرة لأقرب أكتر، إيش حاعمل هذا الأسبوع لأقرب أكتر وأكتر. اليوم وبكرة وباقي الأسبوع بقسم الأمور عليهم بحسب هذه الطريقة، وهيك بقدر أضل أخطط كيف حنجز أهدافي وكيف أقدر أركز على سلوكياتي. ولو استمريت على السلوكيات كل يوم هحافظ على اندفاعي دايما، وحيكون شعوري إيجابي تجاه أعمالي، لأن كل الوقت حكون أحكي لنفسي هيني عملت هيك وهيني سويت هيك، ومش قلقان على الأهداف أو من وزني أو من كمية المبيعات اللي عملتها أو من أي إشي خارج عن سيطرتي، لأني مركز بس على الأشياء اللي تحت سيطرتي وبس. يا عيني عليك. على هيك لازم نثبت القاعدة اليوم على أساس إذا حابب تحقق أهدافك ما تركز عليها، إذا حابب تحقق أهدافك ركز على سلوكياتك، لأنه هي حجر الأساس في كل حياتك. وإذا حابب تشوفنا كمان وكمان ادعمنا بشير لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس من أسفل الفيديو. وإذا عندك أي استفسار أو تعليق حلو مثلكم اكتبوا لنا إياه في التعليقات، وأكيد بفرح بالجميع. وتذكر دائما أبدا إنه رأس مالك ضحكتك والسعادة قرار. دمتم بخير.